بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستمعون الكرام، اليوم لنا يوم سار ويوم خاص، لأن اليوم سيتشرف بنا ويتكرم علينا ضيف خاص، الأديب الكبير والأستاذ البارع فضيلة الشيخ المولانا سجاد القاسمي المؤقر حفظه الله ورعاه، الأستاذ بالجامعة الإسلامية دار العلوم وقف ديوبند، والركن الأساسي للمعهد الإسلامي العربي لعموم الهند. ونحن نطبخ لهذا الضيف طعاما، فالآن نتوجه إلى الطباخ ونسأله ماذا يطبخ لهذا الضيف المكرم. أين الطباخ؟ نعم. ماذا تطبخ لهذا الضيف المكرم؟ نحن نطبخ لضيفنا المبجل طعاما لذيذا شهيا شهيرا في ديارنا يقال له بھانگ پکوڑا. وإلى أي شيء نحتاج في طبخ هذا الطعام؟ نعم، نحن نحتاج لطبخ هذا الطعام من التوابل إلى الملح والفلفل والكركم والقرنفل، ومن الخضروات إلى البطاطس والطماطم والبصل، وأيضا لتلذذ ضيفنا نحن نحتاج إلى الموز والرمان والعنب. فتوجه إلى المشتري وأخبرهم. نعم. أين المشتري؟ أين المشتري؟ نعم، نحن نحتاج إلى هذه الأشياء. سجل. البطاطس والبصل والطماطم والملح والفلفل والكركم والقرنفل والموز والرمان والعنب. فاذهبوا إلى السوق واحضروا بهذه الأشياء عاجلين. اسرعوا لا تتغنجوا كالبنات. توابل اليوم نكون على كل شيء. أجلوا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ماذا تريد؟ أريد الملح والفلفل والكركم. هل عندك موجود كل شيء؟ نعم، كل من هذه التوابل لدي موجود. كم تريد؟ أريد ربع كيلوغرام من الملح والفلفل و200 غرام من الكركم. كيف الأسعار؟ مبلغ الإجمالي فقط 500 روبية. 500 روبية؟ هذه غالية جدا. إن الأسعار تفوق السماء. عليك أن ترخص في الثمن. بكم تريد؟ أريد كل شيء ب300 روبية فقط. استحي ولو قليلا. أما سمعت قبل هذا؟ اليوم خصم على كل شيء، مع أنك تقول هكذا. لكن يا شيخ هذه غالية جدا. عليك أن ترخص في الثمن. إن تؤتني هذه الأشياء ب400 روبية فأخذها، وإلا فارجع. مهلا. هل عندك بيتي موجود؟ نعم. أريني باركو. انظر إليها، قد أرسلت إليك روبية. جزاك الله خيرا. السلام عليكم يا أخي. وعليكم السلام ورحمة الله. هل لديك فواكه طازجة؟ نعم، لدينا الكثير من الفواكه الطازجة مثل التفاح والرمان والعنب والبطيخ الأحمر. ماذا تريد يا أخي؟ أريد كيلوغرام من التفاح وأريد كيلوغرام من الرمان. ومن حساب الفضل قليلا يا أخي. التفاح 60 روبية والرمان 40 روبية. مثلا نقول يا أخي تفضل باقي الفطور يا أخي. شكرا يا أخي. عفوا على الوقت والساعة. إلى اللقاء إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف الحال وما الأخبار يا بقال؟ أنا بخير وعافية وكل شيء على ما يرام. هل عندك كل خضروات موجود؟ نعم موجود، بصل طماطم وبطاطس. ماذا تريد؟ أريد من بصل وطماطم وبطاطس. هذا موجود. ماذا سعرها؟ البصل لكل كيلوغرام 100 روبيا، والبطاطس لكل كيلوغرام 50 روبيا، والطماطم لكل كيلوغرام 40 روبيا. أريد 4 كيلوغرامات من طماطم، و3 كيلوغرامات من بصل، و6 كيلوغرامات من بطاطس. ما هو المبلغ الإجمالي؟ 920 روبيا فقط. كيف أنت تقول يا بقال؟ هذه غالية جدا. كيف تقول غالية؟ لن تجد أرخص من هذا في السوق. ألا تنزل في الثمن؟ لا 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 لا، يمكنك أن تستقري أسعار جميع محلات السوق، وإن وجدت أقل من أسعارنا ولك علي أن تتسوق من محلنا مجانا. لا بأس لا بأس، خذ هذه. شكرا جزيلا يا أخي. تعطي وتنفع. لن أعود أبدا. وأنا لا أتى لك. نعم حضرتم. آتوني وساعدوني في طبخ هذا الطعام. أيها المسيء، اتصل بالشيخ سجاد إلى أن وصل. حسن، أنا أتصل به. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أنتم أيها الضيف المكرم؟ وأين أنتم الآن؟ متى تصل إلينا؟ بعد 5 دقائق نحن ننتظر إليك. تفضل وتكرم. الطعام جاهز. طبخ الطعام؟ نعم. فنحن نتوجه إلى الضيف للاستقبال. نعم. أحييكم وبالأشواق نأتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالك أيها الضيف المكرم؟ الحمد لله، حالي طيب. وكيف كان السفر؟ الحمد لله، كان السفر ممتع مريحا. ما شاء الله، تبارك الله، جزاك الله. أين الطباخ؟ افرش المائدة، عجل عجل. ذا المجد والكرم، مخدومنا المكرم وضيفنا المحترم، تشرف وتناول. ما شاء الله ما شاء الله. ما اسم هذا الطعام؟ هذا طعام لذيذ شهي شهير في ديارنا، يقال له بھانگ پکوڑا. ما شاء الله ما شاء الله، لذيذ شهي جدا. ما سمعت قبل هذا اسم هذا الطعام. نعم، إن شاء الله لن تسمع إلى أبد الأعباد بعد ذلك إن شاء الله. ما شاء الله، هذا الضيف تشرف بنا. هذا الضيف الركن الأساسي للمعهد الإسلامي العربي لعموم الهند.
فنحن نشكره ونحن نوجه إليه الدعوة كي يقدم إلينا كلمات عديدة معينة لتعلم اللغة العربية، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الطلبة، إن اللغة العربية لها أهمية مصيرية في حياتنا، وقد بين الله تعالى هذه الأهمية في القرآن الكريم في مواضع عديدة، وكفى بها عزا وشرفا أن الله تعالى أنزل بها القرآن الكريم وجعلها لغة نبيه الأمين صلى الله عليه وسلم وأصحابه. فيا إخواني، أنا أرشدكم إلى عدة أمور موضعة لتعلم اللغة العربية، فعليكم أن تحفظوها. الأول، لا بد أن تكون عندكم الشوق الكامل والحاجة الملحة. الشوق تنشطكم وتحفظكم وتحرككم إلى الأمام، والحاجة تكون كحاجة الماء والطعام والشراب. يعني لولا أتعلم اللغة العربية لا أفهم القرآن الكريم والأحاديث النبوية صلى الله عليه وسلم كاملا، ولا أستطيع لأفتح المخزون العلمي والتراث الكامل للمصادر التشريعية. الثاني، حب الدين والتفاني للقرآن الكريم. يا إخواني، لابد أن يكون حبكم قويا جدا كحب ليلى ومجنون، لا ينقطع أبدا، كما أظهر الحب في سبيل اللغة العربية الشيخ أبو الحسن علي الندوي، والشيخ إعزاز علي الأمروهوي، والشيخ نور عالم خليل الأميني رحمهم الله. هؤلاء أكابرنا وأسلافنا، لا بد لنا أن نتخذهم أسوة وقدوة لنا. وهناك أنا أقول بصراحة يا إخواني، الناس يعتبرون فقط السنة في الملبس والأقمشة واللحية. لا، ليست فقط هذه السنة. التحدث باللغة العربية أيضا سنة عظيمة من سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه ما نطقوا إلا باللغة العربية. فلو نحب صديقا لنا ولا نفهم كلامه ولا نفهم حديثه، فكيف نتجارى الحديث؟ الثالث، تكوين البيئة العربية. تكوين البيئة شيء مهم جدا يا إخواني. البيئة لا ينزل من السماء، بل نحن بأنفسنا نخلق البيئة، كما نخلق البيئة للتجارة وللصناعة وللزراعة وغير ذلك. فالبيئة تعلمنا الكثير. وأخيرا أقول لكم خاصة ومؤكدا يا إخواني، لابد أن تكون شوقكم حيا شابا نابغا، لا يموت شوقكم أبدا، لا تفتر همتكم، لا تكونوا كالصوفية الذين يجلسون في زاوية ولا يعلمون شيئا. كونوا من أهل الهمة. رجل ذو همة يحيي الأمة، رجل ذو قوة عظيمة يأتي بالعجائب. فعليكم بهذه النكات المهمة يا إخوان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام، جزاك الله خيرا، تبارك الله.